بقول الحقيقة كلمة ارتجاع المريء دي ومشاكل المعدة الحقيقة كلمة بنسمعها كتير جدًا النهارده، لكن أنا طبعًا ما أقدرش أتكلم ولا أقول إن أشخّص ارتجاع مريء ولا أشخّص مشاكل في المعدة، لأن ده مش تخصصي وإحنا بنحترم التخصص جدًا، لكن اللي أنا عايز أوصّله النهارده الحقيقة إن الجديد اللي هنقوله إن كتير جدًا من مشاكل المريء، كتير جدًا من مشاكل المعدة سواء كانت حموضة أو سواء كانت التهابات أو سواء كانت مشاكل مزمنة في ارتجاع المريء كتشخيص تشخيص ارتجاع مريء أو التهابات في المعدة بتبقى بسبب موضوع الشخير. موضوع الشخير الحقيقة ليه ارتباط وثيق بموضوع تشخيص ارتجاع المريء ومشاكل المعدة. ليه؟ لأن الشخير ما هو إلا عبارة خنقة وعبارة عن صوت، عبارة عن فتحة بُق، فعلى طول منطقة الحلق فيها التهابات وفيها مخاط. هذا المخاط مع شهور وسنين بينزل المعدة. المشكلة إن في هذا المخاط هو بيبقى حمضي، بينزل المعدة يزود الحموضة بتاعتها، يعمل التهابات في المنطقة بتاعة المريء وفي المنطقة بتاعة المعدة. عشان كده تقريبًا كل عيانين الشخير بيشتكوا مشاكل المريء ومشاكل في المعدة. عشان كده باقول النهارده من المفاهيم الخاطئة إن إحنا نقول أنا عندي ارتجاع مريء أو عندي مشكلة في المعدة وأقعد ساكت، لأ، لو عندك مع ارتجاع المريء وعندك مشكلة في المعدة، التهابات على طول وغازات ارجع على طول وشوف اسأل نفسك سؤال، هل عندك مشكلة صوت وأنت نايم؟ هل عندك مشكلة خنقة وأنت نايم؟ هل عندك مشكلة شخير ومشاكله اللي إحنا كلنا ابتدينا نعرفها؟ لو عندك من فضلك استشير أقرب مركز متخصص في علاج الشخير وهو هيلاقي لك الحل. الحقيقة أنا عايز أختم كلامي النهارده وبقول خدوا بالكم إن المفاهيم الخاطئة ديًا إحنا عايزين نغيرها، المفاهيم الخاطئة ديًا حاجة الحقيقة لازم النهارده الدنيا بتتغير، الدنيا كلها بتتغير، فإذا ما كناش هنغير حياتنا ونغير من سلوكياتنا ونغير من مفاهيمنا الخاطئة ونعمل بالكلام الطبي الصحيح والمفاهيم الطبية الصحيحة اللي موجودة في كل دول العالم وموجودة على النت وموجودة على كل حتة. النهارده نصيحتي ليكم من فضلكم ويا رب أكون كل اللي احنا قلناه يعني زي ما بيقولوا بيدي دفعة بيدي بوشنج للأمهات والآباء وللأطفال إن احنا النهارده نمنع ونقلل وننتهي من العادات الخاطئة. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.